طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داع ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك يا رب العالمين اللهم توفنا مع المسلمين والحقنا بالصالحين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين برحمتك يا رحمن